سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي فأنت له. تعبت مني فكم أسرفت أتعبه، وعدت نحوك منهوكا لتحمله. الذنب يثقله والعشق يحرقه، فأين أمضي وحولي الوزر والوله. يا رب خذوا إلي الآن إن به شوقا يرتل في حزن تبت له، فكل نبضة حب في ناظرة إليك ترجوك في شوق لتقبله. رفعته لك قلبا ملؤه أمل يهفو لترضي أشواقي وتنزله. بحثت في ليل قلبي عن سناء هدى، فلم أجد غير بدر ظل منزله. ورحت مستقبسا نور السماء سنا، حتى أوزعه شمعا وأشعله. يا رب تعلم ما قلبي وخفقته، فإن غفرت فما أحلى وأجمله. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هاني. نتمنىكم يا ربي تكونوا في احسن الاحوال. نتوما كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم ان شاء الله جيتكم ثاني بروتين مطرطق. اليوم ان شاء الله كان الجمعة وغنشارك معكم الكسيكسو ديالي وغنشارك معكم حتى الخنفره. نتمنى يا ربي يعجبكم الفيديو، تبعوه حتى الاخير وما تنسونيش اللي عجبكم، ما تنسونيش من لايكات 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 البنات. لايكات غير باش كيطلع الفيديو كيتبارطاجا وكيولي يتشاف، من كيولي زعما يتقترح اكثر. يلا نخليكم مع الطريقة. هنا البنات غنشارك معكم الكسكسو ديالي كيفاش غنردو. هنا عندي هذا الدجاج داك الطوسي، يعني خاصو طيب شوية، فغنسد عليه في كوكوط شوية عاد غنديرو في البرمة. اول حاجة غندير معاه هاد البصله نقليه واحد شوية. نعم تسنيم ديال الكسكسو، انا كنصاوب البنتي في الكسكسو. قالت لي ماما ديري لي كسكسو. اليوم الجمعة البنات كاين شي كسكسو. شكون اللي كيديروا الجمعة ولا شكون اللي كيديروا في الاخر السيمانة؟ كاين حيت الاغلبية كيديروا في الاخر السيمانة، كيكون كلشي مجموع كلشي جالس. قليل اللي كتلقاه باقي كيديروا في وقت الجمعة. كاين شي ديور اللي ضروري خاصهم الجمعة والاخر السيمانة. المهم غنرد هادشي يتقلى، ندير معاه الثومه. واخا كسكسو البنات انا كندير الثومه، غنقطع معاه واحد شي جوج حبات ديال المطيشه، والشي الاخر غادي نحكو البنات باش كتجي المريقه خاطره. غنقطعها بجلوفه. راه واخا سميتو راه الكسكسو ديالي كيجي بنين. انتما في الاخر تشوفوا وغادي تحكموا تقولوا كيفاش كيبان. قولي غنحكموا وندوقوه، ولكن غتقولوا كيفاش كيبان. واخا حبيبه ديالي. المهم راه ملي غيبدا يتقلى راه غادي يطلق، حيت انا ما كنبغيش نجبد اللحم قبل، كنبغي نجبدو من ال congélateur direct فوق البوطه. المهم غنديرو فوق سميتو، عاد غنبدا ندير في العطريه ان شاء الله. ندير الزيت البنات. واحد المعلقة ديال السكنجبير، معلقه ديال البزار، كسكسو كيبغي البزار وسكنجبير. اللي عنده السمن من الاحسن يدير السمن، انا ما عنديش غنستخدم غير الضامه. صافي غنخليه يتقلى البنات واحد شوية وغنضيف ليه داك الخلطة ديال الربيع، خليه يتقلى ونسد عليه. يلا تيتقلى ونعاود نتلاقى معاه. نتوما من بعد ما تقلى لي شوية غندير ليه هاد الربيع هنايا. صافي نروي عليه ونسد عليه. حنا كيعجبنا الربيع في كسكسو، كيعجبنا ناكلو. هنا الماء راه غليته واحد شوية، ندير القياس فاش غيطيب ليا وصافي. حنا ماشي غنطيبو مرة، غنحاول نطيبو غير نص طيب، نخلي القياس اللي غيطيب ليا فيه مع الخضرة. نسد عليه تيطيب ونعاود نرجع معكم. هانتوما من بعد ما طاب ليا الدجاج، ها هو دابا رديته في البرمة، غادي نروي عليه، نرمي الخضرة ديالتي. صافي نبدا ملي تبدا الخضرة تدخل شوية طيب، غنبدا ندير في الفورات ديال السميده ديالي. صافي هنايا دزت باش نصوب الخنفره. اول مرة البنات غنصوب انا الخنفره بحال هكا، اول مرة غنصوب الخنفره. هنايا صوبتها غير بالدقيق ديال القمح. خديت هنايا درت تقريبا شي 4 الكيسان حتى 5 هكاك ديال الدقيق. درت الخميره ديال الخميره الفورية، ودرت معلقه ديال العسل وشوية الملحة. صافي وبديت تنزيد في الماء. هي الخنفره ما كتكونش بحال البغرير، البغرير كيكون خفيف عليها، هي كتكون اقل من البغرير بشوي. صافي المهم تحطيت كلشي في البانيو حتى خلطته مزيان، عاد درته في ال Moulinex وضربته، كنبقى نضرب فيه يعني حتى كيوليو يبانوا لي الفقاعات. صافي وزدت عليه خمارة في الاخير، زيد خلطت ديك الخماره. ملي كتزيدوا الخماره يعني غير كتخلطوا، ما كتبقاوش تضربوا بزاف. صافي درتو حتى تخلط ليا وحيدتو. ها نتوما كتشوفوا الفقاعات كيفاش خصو يولي ملي صافي تعرفوه، صافي تطحن لكم مزيان. صافي عاود رديتو في داك الاناء اللي دايراه فيه وغطيته مزيان وخليته يخمر. هنا كياخد معكم من 20 دقيقة حتى نص ساعة هكاك ديال الخميره، يعني ماشي شي وقت كثير بزاف. صافي كتخليوه حتى كيخمر ليكم مزيان، كتخمر لكم الخنفره، كتحطوا المقله ديالكم حتى كتسخن، كدهنوها بشوية ديال الزيت. صافي وكتبداو طيبوا. هنا شوفوا نتوما على حسب، يعني اللي بغى غليظ راه كيكثر، اللي بغى رقيقه راه كيخليها رقيقه، حنا كنبغيوها رقيقه بحال هكايا. صافي كتخليوها حتى كتبان لكم يعني من الفوق بدات كتنشف، كتعاودوا تدهنوا من الفوق بشوية ديال الزيت وكتقلبوها. اللي عنده جوج مقلات يقلب في المقله الاخرى، يدهن المقله الاخرى بالزيت ويقلب فيها، كتسرع ليه الطياب دغيا ودغيا كطيب. هنايا كندير النار مهيله وكنبقى نقلب فيها حتى كتحمر ليا من جوج جوية، يعني ما تخليوهاش تتحرق، غير تحمر شوية وصافي. صافي كنبقى غادا مستمرة بهذه الطريقة حتى كنكمل الخليط كامل اللي عندي ديال الخنفره. جات زوينة البنات وجات مشهده من الداخل يعني. صافي هنا نبدا ندير في السميده ديالتي. هنا في الاول البنات كندير لها غير الزيت بحال هكايا. هنا هذه مطيشه حكاها غنزيدها على الخضرة ديالتي. هنا الخضرة ها هي راه بدا يدخل فيها الطياب ما شاء الله. شفتوا، غنزيد على هذيك مطيشه. صافي ونحط هذا يدير. في الاول كندير ليه غير الزيت البنات، كنبسبسو بالزيت، كنردو حتى كيفور فورة مزيان مزيان. صافي عاد كنعاودو بالماء والملحه. صافي وفي الاخر ثاني كنعاودو بالماء. صافي هنا غندير المطيشه هذه الاخرى ها هي. هنا ماما يلا دخلت جات مع ال parisienne. انا عمرت الباتاي. صافي دابا غنحطو ناكلو. ها هو سميتو ديالي كيف جاني ما شاء الله. شوف كيف، شوفوا كيف كي جا ما شاء الله، جا واعر. صافي هو رديتو يفور. صافي هو من بعد ما فار ليا الفوره الاولى درت الملحة وغنبدا نزيد في الماء ونديرو بالطريقة العادية. يلا تنعاود نتلاقى معكم. صافي هنا من بعد ما فار ليا الفوره الثانية عاودت حيدتو تفر لي مزيان وزدت عليه، حيدتو صافي وعاودتوه بالماء وعاود درتو فار حتى يفور مزيان. ديك الساعة بالفوره الاخرى نخليوه تيفور مزيان. حاولوا ما تعطيوش الماء في الفوره الثانية حتى الفوره الاخرى عاد عطيوه الماء. المهم صافي هنا بدينا كنسقيو. جات ما شاء الله واحد القصريه واعرة. كيعجبني انا، حنا كيعجبنا الكسكسو يكون السميده يعني تكون كتلصق، كنقولوا لها كتلصق يعني تكون رقيقه ما تكونش مطرونه. صافي نتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم. إلا عجبكم ما تنسونيش من لايكات، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي فأنت له، تعبت مني فكم أسرفت أتعبه، وعدت نحوك منهوكا لتحمله، الذنب يثقله والعشق يحرقه، فأين أمضي وحولي الوزر والوله، يا رب خذوا إلي الآن إن به شوقا يرتل في حزن تبتله، فكل نبضة حب في ناظرة إليك ترجوك في شوق لتقبله، رفعته لك قلبا ملؤه أمل يهفو لترضي أشواقي وتنزله، بحثت في ليل قلبي عن سناء هدى فلم أجد غير بدر. أقل منزله، ورحت مستقبسا نور السماء سنا، حتى أوزعه شمعا وأشعله. يا رب تعلم ما قلبي وخفقته، فإن غفرت فما أحلى.